السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم متابعين؟ شخباركم؟ ما مشتركة سيشترك، حطوا like، حطوا like، okay. طبعا هاي الفترة اللي انسحبت بيها من المنشورات وتوع، طبعا كنا نشتري مشتريات المدرسة، تدرون شي بس السدرية قصيرة نبدلها، البنطلون قصير، البنطلون مو على قده، القميص صغيرون، القميص كبير، لا تدرون هالدوخة. المهم فأني آسفة، ما اشترك بالقناة. هي زمالة، ما تصيحي لي اسوي وياك. احترم نفسك، لا اجلس اقطع الجزمة على راسك. والله حبيبتي لو بيك خرجت هسه التفاعل full، حتى متابعك ما حد يحبك. وانت شو القرب ها؟ مبقوط. طبعا متابعيني يحبوني، علقوا لي تعليقاتهم كلها قلوب ويحبوني. يلا. كم مرة انت قلت بالفيديو اشتركوا بقناتي، وكل اسبوع لو اسبوعين لا تطبين عدد عندك 66 67، صدق كذي. تشوفوا التفاعلات على متابعيهم كل يوم عدد، كل يوم عدد، ما شاء الله. حتى ب10 ايام طبوا 100,000 مثلك. وانت شو القرب؟ لا تدخلها، okay؟ متابعيني هسه يحبوني، شوف والله اذا ما صعدوني ما اطلع على تويتر. تعالي وقت عويذر ابو راد جاي يحكي لي، هي الله على متابعين، والله بعد لو حكيت على متابعيني اكسرك تكسر. يما خفت، يما يما، لا تفرحين، هو طبعا هم متابعيني. ولك انا اتعب واصور وهاي، وانت ايش عندك؟ انا قاضيها بوجي اليوم رقم 3 ونقفت، ويلا يلا بسرعة. هي الله، وانا متابعيني انشر لهم واتفاعل وياهم، اصلا ما يحبوني اكثر من عندك. لا انا يحبوني اكثر من عندك، اصلا انت ما يحبونك. يلا نشوف تعليقات، اذا قالت كلها عويذر عويذر معناها انا القناة تصير الي، واذا انت كتبوا توتة توتة فمعناها القناة راح تصير اليك. okay قومي، ليش مو عجبتك القعدة؟ يلا قومي قومي غسلي المواعين، قومي مكودات، شوفوا البيت كله وسخ، شوفوا بيت سارة صاحبتي، البيت ينبع لما قابل نفس بيتنا. يما شبيك؟ شبيه شبيه ها؟ اريد البيت نظيف، لكن قاعدة على الموبايل تشرين كافي، وعايفة المواعين مكودات نادرة. يما شبيك؟ متابعين واحبهم. تدرين هسه منو راح تجينا؟ منو؟ لا تقولين خالتي شكرية. لا ولا شو مجعموس تريد تجينا. هسه ذولا ما عندهم احساس الا بوقتي قبل الدوام كم يوم يجون. يابا هلا بيكم، بس يعني مو معنى انه تجون هيك وقت واحد يريد يشتري مشتريات، يريد يشتري قرطاسية على راحته، بس يجون يشاركون لا والله مو حلو. شنو هالقلم مو زين، هو انتم منو طالب رايكم؟ ايوه منو يطق الباب هيك؟ طقاق الطقاق ان شاء الله. اي والله شنو السالفة هيك يطقون الباب؟ والله منو هو هذول ادب سيز؟ شنو السالفة؟ صار لي ساعة ادق الباب. ولك سويم راس هيك تدقين الباب؟ هيك سويم. حابة اروح وجهي ما يتعالى وجهك هيك جاي على مود خالتي حمدية. قاعدة المحل على خالتك كل شي يما يما، هو ليش ما تحكي صدق جاي على مود عويذر؟ وانتي شو اللي تغير؟ اجي على خالتي ابن خالتي هو ام اخوي. عوف السوالف اللواقة. هسه شنو السالفة؟ ما تضيفونا؟ نضيفك شنو؟ يلا تعالي دخل بيت بيتك، بس بعد لا تدقي الباب هيك حبيبتي. راح اروح اجيب لكم شي تشربونه، خليني اسوي لهم احلى عصير ليمون وبرتقال ايضا. يما شنو هذا الخطارة؟ ولا شتوتة ثالة الفقر ام قصة. هاي ماما شبيش القلاص وقع من ايدي على كيفك، ليش تغلطين؟ من ثواني سويت ام قصة العوبة. انتي حولك لو مو حولي شبيك تطيحين قلاص؟ والله تضحكون توتة. انت جاي تمسدين علي لو شني؟ لو جاي خطار؟ لا والله سفقس عيونك هذول كان ينشق مدري طوبة. هذا دولي ام قصة الحولة. ارتاحيتي يما ارتاحيتي؟ اعيش بالشارع ولا اعيش هون؟ لا تهينيني قدام القريب ولا مو قريب، ليش؟ ليش انا مو بنتك؟ بعد تحلمين تشوفيني يما. شحدش فتحين باب الشارع قال اكسر رجلي كسر. مو علي يما، راح قلت لي عويذر كل يوم جايب جماعته يدخنون بيتنا حتى الريحة تقتل. والله خالة أنا أجيت عودك أشوفكم، بس ما عبالي جيت أشوف فيلم كوميدي. قاعدي قاعدي عوفوا هاي الثولة أم راس.